وهاي هاي هاي، واش راكم؟ ان شاء الله راكم ملاح. Bon، نبارطاجي معكم شوية هكا عشوائيات رمضانيه. شوفوا الهي هكا راني ندير في الطوماطيش باش نديرو كيف كيف les mini pizzas. هنايا كاين الشوربة، ما نقدرش نحلها باش نوريها لكم. وهنايا درت انا جواز، ماما دارت الشوربة وانا درت الجواز، درتو بال poulet مع un morceau de viande مع الجلبانه والقرنون، وحنقلي له بطاطا مقليه. ما حبيتش ندير له بطاطا لداخل باش ما يجيش ثقيل. ومن بعد رحت درت هذاك البوراك، درتو بال poulet haché مع البطاطا، فروماج وزيتون وروليتو. نروحو لهادوك les mini pizzas، نبداو لكم ب la pâte. شوفوا la pâte هي normalement تخمر deux fois، mais انا comme الوقت ما كاش وراح الحال عليا وكان قريب يأذن، alors خليتها تخمر غير خطره. Mais واش درت انا؟ عجنتها شوية la pâte باش ما نخليهاش تخمر deux fois، يعني كي بريباريتها عجنتها شوية واحد 10 minutes برك وخليتها تخمر غير خطره. Mais الا نتوما كنتو يعني عندكم الوقت وكلش، خلوها تخمر deux fois وبلا ما تعجنوها. بالنسبة لهذيك الطوماطيش انا ما شريتهاش، كنت طيبتها في الدار. Vraiment شوفوا كيش جات تجي magnifique. برك انا واش درت؟ ندير كلش على جه، الثوم، البصل، الطوماطيش، نخليهم يتقلاو شوية، نزيد لهم التوابل، tomate concentrée والماء، نرحيهم كامل بال bras وهذا مكان. ايا صحة فطوركم.